عسلامة. عسلامة. نجم نتعرف عليك؟ سوسن، نقرا beaux-arts من سوسة، ما نقرا beaux-arts في صفاقس. إذا جاتك فرصة منحة باش تقرا في الخارج، فين تحب تمشي تقرا وشنو هو الاختصاص اللي تختاره؟ فرنسا و décoration intérieure، خاطر قيمتها أكثر غادي من اللي في تونس. في تونس ولات موجودة برشا، أما متلقاش خدمة، معناها اللي تحب ما يصرفوش على décoration. اي صحيح، هو صحيح هو طاح، اما قعدت ال côté artistique، قعدت ال côté، اي ما زالت في ال décoration، معناها حاجة اني كيكا نشوفها. عندنا فرصة في تونس ان نعملوا حاجة côté beaux-arts، تنجم تحل حاجة وحدك، تلقى معناها تلقى طريقك، معناها حاجة اللي تخدم فيها وتجيب لك فلوس معناها. اما ديما تقعد ال côté artistique، مش الناس الكل تعرف تتصرف بها، معناها تنجم انت تعملها وتخدم بها، ما تقعد العين وكيف تتحكم وشنو تعمل بها بالضبط، معناها توظفها في الحاجة côté الباهية، نجم تخدم بها pro. بالنسبة ليك، شنو هي مواصفات زوج المستقبل؟ كن مسؤول، كن مسؤول. اي انعدمت المسؤولية شوية، ولاو يخليو المسؤولية على les parents، ما عادش يخمموا في معناها شنو يوليو هما في المستقبل. مش الكل، ما en général المسؤولية والقدر هما كل شيء. هي المسؤولية فيها côté متاع فلوس زادة، ما يبعدوش على بعضهم المسؤولية والفلوس، اما ينجموا يلقاو، معناها تسعى تلقى، من الاخر هذيك هي. لشكون تحب تقدم تحية؟ لاختك مثلا، الماما وبابا bien sûr واختي، خاطر هم اللي مشجعيني على كل شيء اني نكمل، خاطر يقول لك beaux-arts عندك تعمل بهم بعد وندرى شنو، و surtout les profs اللي في صفاقس حاجة أخرى، معناها compétents كل، يشجعوك وتلقى معناها يوجهوك شنو تنجم تعمل من بعد، ما يسكرولكش، معناها ما يقولكش راهي تونس خايبة وندرى شنو، تنجم تلقى ثنيتك، أي حاجة توصلك، أي domaine يوصلك في ال beaux-arts. انت توا اكبر منها؟ اي، اني اكبر منها. كيف علاقتكم مع بعض؟ لا. اللي اصحاب. لا. اصحاب. أكثر من الأخوات. يا خيتي بفديك بروحي ودمي، لا تغيبي عني بتزيدي همي، بعيونك والله حنيت امي، يا روح الروح.